وفاة الفنانة العراقية ميلاد سري عن عمر ناهز 47 سنة. مرحبا متابعينا الجديد بالقناة، خلي لايك واشتراك وفعل الجرس حتى يوصلك كل جديد. وفاة الفنانة العراقية ميلاد سري اللي عرفوها الفنانين والناس والمحبين بأدوارها الجريئة والجميلة، خاصة بأدوارها ويا الفنان القدير قاسم الملاك. الله يرحمها ويجعل مثواها الجنة. عانت هواية من المرض، اسم الله يا ستار، يعني بعيد عن السامعين، بمرض السرطان، وتشافت من عنده، وبعدين رجعت مرة ثانية المرض رجع لها، السرطان كان بالأذن. الله يرحمها ويجعل مثواها الجنة. هواي كان عندها خلافات ويا إسراء العبيدي، بس إسراء العبيدي اليوم كلش حزينة عليها ونشرت عليها، والله يرحمها. يعني من واحد يموت الناس كلش تفتقده ويصير عزيز، فالله يرحمه ويجعل مثواها الجنة. أكيد راح ننزلكم باقي التفاصيل التشييع ومن الفنانين اللي راح يحضرون للتشييع ووين راح يدفنوها، أكيد راح أنشر لكم وأدز لكم كل هاي التفاصيل الفيديو الجاي. أشوفكم على خير ومع السلامة. لا تنسون لايك واشتراك وتفعيل زر الجرس. باي باي.